وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه. بتقول حاجات عن اعظم مخلوق وجد على وجه الارض سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبتقول حاجات في الاسلام وكده، فهي ما شاء الله عظيمه تستاهل كل خير. مفيش فلوس تقدر هذا الثمن بجد والله، مفيش فلوس تقدر هذا الثمن بجد والله. ده اهم حاجه. اتمنى بنات المسلمين كلهم يطلعوا زيي، يعني دي فخر اصلا لمصر عامه. اكيد طبعا، وانا فخور بها جدا ووالدتها فخوره بها جدا. ربنا يبارك. واتمنى من الله ان اشوفها لابعد الحدود. الله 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 على نور رسول الله. تعرف بيك؟ اهلا بحضرتك محمد الظريف من المنصوره. ربنا يبارك فيك يا ريس، ربنا يخليك. تعرف بيكي؟ زينب محمد. زينب محمد، ربنا يبارك فيك. بنتك دي؟ ان شاء الله. ربنا يبارك فيك يا ريس، والله ما شاء الله على تربيتك، ربنا يزيدك والله، ما شاء الله عليك. انا اسالك عن ايه ان شاء الله قرانيه، لو عرفتها تكسبي معانا جائزه ان شاء الله باذن الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان. سورة ايه دي؟ سورة الرحمن. ما شاء الله ما شاء الله، جاوبتها على طول يا جماعه، يعني ما شاء الله. حافظه قران انت كده وكده ولا؟ ايوه حافظه، بس انا يعني منشده اكتر اصلا، عندي قناه على السوشيال ميديا برضو، وبعمل فيديوهات. ما شاء الله تبارك الله. والله على فكره قلت انا بشبه عليها، يعني انا شفت حاجه سينمائيه كده يا جماعه، مش طبيعيه يعني. شفت حاجه سينمائيه كده يا جماعه، مش طبيعيه يعني. انا بشبه والله. طب انت ايه يعني؟ انت ما تقولي لنا من الاول، لازم تسيبينا كده. قولي لنا طب انت اسمك ايه؟ زينب محمد. بعمل فيديوهات من زمان، بقالي سنه اصلا. ما شاء الله تبارك الرحمن. انا عارفاك اصلا، عارفاك كمان يا جماعه. لا هي شكلها متمكنه. طب عندك كام يعني؟ صفحتك صغيره ولا كبيره؟ والله يعني صفحتي كانت كبيره، لكن هي حصل موقف كده صفحه وقعت خالص، بس عندي على اليوتيوب 200,000 يعني. توتال مشاهدات عندك كام؟ حوالي 20 مليون. القناه كلها 20 مليون. 20 مليون سبسكرايب؟ لا 20 مليون فيو. انا الرقم 20 مليون فيو. لا ده انت مش طبيعيه يعني. انت يوتيوبر ما شاء الله تبارك الرحمن، وبتعملي حفلات وكده. ربنا يزيدك والله، ربنا يزيدك ما شاء الله. انت بقى مهتم بيها وكده طبعا ربنا يزيدك. هي كل حاجه عندي في حياتي دلوقتي، هي نور عينيها طبعا. يا نهار ابيض. فانا فخور بقى طبعا لانها متمسكه بالانشاد وبالقران، فطبعا ده اهم حاجه. اتمنى بنات المسلمين كلهم يطلعوا زيي، يعني دي فخر اصلا لمصر عامه. اكيد طبعا، وانا فخور بها جدا ووالدتها فخوره بها جدا. ربنا يبارك. واتمنى من الله ان اشوفها لابعد الحدود. صحيح ان شاء الله ان شاء الله يا جماعه. هو يعني الاب طول عمره سند، ولكن ده مثال اعظم للسند. يعني هو ما خلاهاش تحفظ قران بس، لا ده بيطور وبيزود من حلمها وبيقف معاها لحد اخر لحظه. ما شاء الله ربنا يزيدك يا رب، ويجعل مش يعني اولادنا شبهها بس، لا يجعل ابهاتنا شبه هذا الاب القدوه. والله قدوه حسنه. الاب يعني مش المفروض ان هو يسيب بنته، بالذات دي بنت، لا ده هو استمر معاها، حفظها القرآن وقالت له أنا عندي حلم عايز أستمر عليه وأكون قدوة للبنات اللي زيي، وهو ماشي معاها وبيسعى معاها في هذا الحلم. طب نسمع حاجة منك بقى كده، إنشاد، حاجة بسيطة كده يعني ما نتقلش عليكي، حاجة كده من غير إيه ولا طبع ولا نشر يعني. توكلي على الله. الله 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 على نور رسول الله. سيدنا النبي حنين، سهل كده ولين. الله سيدنا النبي حنين، سهل كده ولين.
لا لا رهيبه يا جماعه، يا رهيبه. يعني هي فعلا متمكنه، منشده متمكنه. انا والله العظيم افتكرت كده صح، انت اللي كنت عامله الفيديو المشهور جدا في محطه القطر. ما شاء الله تبارك الرحمن يا جماعه، دي تتشال فوق الراس دي. ما شاء الله الحاجه اللي شبه كده لازم احنا نشيلها فوق الراس. بتقول حاجات عن اعظم مخلوق وجد على وجه الارض سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبتقول حاجات في الاسلام وكده. فهي ما شاء الله عظيمه، تستاهل كل خير. مفيش فلوس تقدر هذا الثمن بجد والله، مفيش فلوس تقدر هذا الثمن بجد والله. بس انا بستأذنك، ولا انت حابه في حاجه بسيطه تقوليها تاني؟ تمام. قولي، انا عارف انت عندك كتير بس هناخده من وقتك حاجه بسيطه كده. اللهم صل وسلم على أحمد محمد نبي الهدى. اللهم صل وسلم على أحمد محمد نبي الهدى. صلاة نفوز بها في غد ونسعد بها ونكيد العدا. بعد الحصى والرمال وموج البحور وقطر الندى. بعد الملائكة القائمين لدى الراكعين على السجدا. فألف صلاة وألف سلام على أحمد محمد نبي الهدى صلى الله عليه وسلم. بسم الله ما شاء الله والله، ربنا يبارك فيها ويحفظها لك والله العظيم. طيب يا جماعه، وقبل ما نقفل صدمتني اللي هي حافظه وقال فرعون ذروني، يعني كمان مش انشاد بس. يعني وقال فرعون ذروني ديت ان انا اسمعها من صوت بنت، انا يعني نفسي اسمعها من صوت بنت. فنشوفوا بقى يا جماعه هتقولها شبه خالد الجليل ولا لا؟ فنشوفوا بقى يا جماعه هتقولها شبه خالد الجليل ولا لا؟ الرحيم. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعض الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. بسم الله ما شاء الله عليه، صدمتني وفرحتني وما شاء الله تبارك الرحمن عليها. ممكن تقلد شيوخ كتير عندها إمكانية وصوتها رهيبة وسمعها كويس بتلقط على طول. ربنا يزيدك والله يا زينب.